دابا نمشيو l'ourlet. داكشي اللي كتشد هنايا هو اللي كتشد هنا. بالنسبة لهداك l'ourlet اللي كيكون داير، كاينين الناس اللي كيوحلو معاه ما كيعرفوش كيفاش يدوروه. دابا الا بغيتي تدورو هنايا بحال القدام، كيكون عندك القدام واللور. ملي كتوصل للقدام خاصك تبدا هاد الثوب هذا الفوق اللي لداخل تجرو مثلا تشربو بحال تكمشو، يتكمش بحال درتي ليه لاستيك، والاخر كتخليه كتبقى خدام عليه عادي باش يجيك داير. مثلا بحال هنايا انا وصلت للكسده اللورانيه، كتبقى غادي معاه. داكشي اللي كتشد هنايا هو اللي كتشد هنا، كتبقى غادي. ملي كتبدا تقرب هنايا كيبدا يخرج ليك l'ourlet، كيبدا يخرج. ملي كتقرب الشيء كيبدا يخرج، خاصك دورو باش يجيك هو هذا. هو راه ساهل l'ourlet، ماشي شي حاجة صعيبة. هنايا دابا كتبدا تكمش شوية بشوية، كتكمش هذاك الدخلاني، كتبدا تعطيه بوحدو بالضرابي. هذاك اللي ملي كتبقى مخليه بحال هكا، انت راه ما كيبان ولا ضرابي لا والو، مكيبانش الخيط. المهم هذاك كتشد فيها شوية بحال هكا. الناس مولفين هذاك l'ourlet اللي كان قديم، l'ourlet اللي كان هو كتخدمها نيشان بحال الثوب الدخلاني، بحال اللي على برا. دابا لا، راه خاص l'ourlet الناس بغاو تمشي مع داكشي اللي كاين دابا. هاد l'ourlet اللي داير راه كيجي واعر في الفصاله، حيت الجناب ما كيبقاوش ديال الجلابه، الجناب ديال الجلابه ما كيبقاوش يطيحوا، فهمتي؟ داكشي علاش كيديروا دابا هادو، يعني الجناب ديال الجلابه طالعين والجلابه واقفة مزيان مقاده. خاصك تشرب مزيان، تكمش نيت هذاك الدخلان. باش ما كتوصل للوسط مزيان خاصك تشرب مزيان. اما بالنسبة للكمام تا هما، المهم كتخلي هذا بحال هكا، هذا كدورو بحال هكا، كتثنيه على حسب داكشي اللي بغيتي تثني فيه، تحطو بحال هكا كدور عليه تا هو. كمام ساهلين، ماشي شي حاجة ضايعة. المهم ما يبانش ليك الخيط. هنا ملي كتشد شوية لتحت، شوية شوية، ما تشدش بزاف. هاد الضربة ديال تخدم نيشان بلا ما تشوف هذاك الثوب اللي لتحت بحال هكا بالطريقة باش كنخدم انا، هذيك غتعلم ليها. المهم كتجي راسها وصافي، من بعد الممارسة l'ourlet l'ourlet l'ourlet، تبقى دير l'ourlet ليل ونهار صافي كتعلم ليها، كتولي دير l'ourlet بلا ما تبقى تشوف فيه. انا كندير l'ourlet دابا وكنشوف في فيديو يجيك عادي. كتجي هنايا كتلقيه على مع هنا.